عليا. شيخ بالعقل على صحتك. الله يعيوكم القلب. اسلام العزيز. ما ها؟ علاش نعيط لك اسلام؟ ما فهمتش انا من جبتها من ريبرتوار كاش اسلام. على باليش انا هبك ماشي من اليوم. كاش اسلام كاش عيان تكرهوا. لا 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 ما نعيطلوش. نعيطلوش والله ما نعيطلو، انا اللي نكرهو ما نعيطلوش، ويكون مش يكون. ما تحب خويا انت شباب، غنقارب نحتاجك لحاجة. لا لا نحتاجك معانا ندير واحد l'émission نسحقك فيها انت.